من وين؟ أنا من سوريا. وين عايش وليك؟ كيف هيك فورا لطشت من نايم؟ لك عيني بتلقط الأماكن الحساسة. ايه مبين عندك ما شاء الله شقة. هاي ماما. وين مرت عمي؟ مرت عمي كيفك يا عمري؟ هاي امي، امي انا امي. يا حماتي. كيفك؟ والله بدك تعطينا العجية. العجية؟ والله ما ننطيك العجية. العجية حاطة عينها علي. ايه شايف صار لي ساعة بغمز لك. يا عمري انا، دزيلي دزيلي رقم واتسابك عشان نحكي معاكم نتفق. يلا واتسابك ولا واتسابك؟ حي الله واتساب، اهم شيء نتراسل. ايه من وين انت؟ من قلبك يا عمري، انا من حمص. ايوه ونحن من حمص. فين من حمص انت؟ انا من بابا عمر. اهلا وسهلا. ما عندك مشكلة، بكره بنتواجه. راجع انا، راجع عن قريب ان شاء الله بنلتقى. وانا راجعة ان شاء الله بنلتقى. وين عايش انت؟ انا هلا بالمانيا يا عمري. يا عمري وانا كمان عايشة بالمانيا. إيه لا ما وشك واحد، فرجيني الحيط، الحيط ما مبين انك بالمانيا. وين مبين الحيط دخلك؟ الحيط مبين. شو عاملة تاتو دي؟ ليه؟ الله يساعدني مشان الله. لا هيدا طبيعة. هي طبيعة مبين تاتو. مين دق لك يا هيك؟ مشان الله انت مين نفشك علي اخر الليل؟ انت بعتي لي من شوي وانا رجعت بعت لك. ليه رجعت بعت لي؟ رجعت لاشوف مين هالضاعة الحلوة. افتحي يا عمري. افتحي الجولة. دير بالك. ها؟ لا انا ما بغلط. ما تغلط. افتحي بسرعة. استغفر الله العظيم. انت تجولي، افتحي بسرعة جولي، عم يبعثوا لي كثير عالم لانه عم ارفضهم. ما شاء الله ما مبين عنك ما شاء الله مشهور شيخ. مين قال مشهور؟ الله يلعن احسن مشهور بهالتيك توك. توك توك. ولا اطقع ما اشوف مشاهير التيك توك، ولا اشوفهم شيء قدامي. انا ما بشوف غير البرتقان، تفاح، فواكه. شو بي؟ وين عم تغبي؟ شو فتحت لك خضرجي هون؟ عم احكي على الخضرة وعلى التفاح وعلى البرتقال، ليش النية عاطلة؟ يا اخي ما مبين، ما ملعنتي نيتك انت يا عمري، النية تبعيتك عاطلة، انا شو بدي؟ I'm so sorry يعني. انا اللي عندي طلع من.